تريد نوم صحي وجودة عالية، اسمع هذا الفيديو حتى الأخير. جبت لك قواعد النوم بلا ما غادي نعقدوا الأمورات لا والو. كاين شوف هادو زوج صوالح لازم تركز لي عليهم. بغيت ترقد حطهم في ودك، خصك يكون عندك هذا باش ترقد مليح والصباح تصبح fort. خصك تعمل دوش قبل ما تنام بساعة، دوش يكون سخون. كمبيوتر عندك، هاتف، لازم هادو الزوج قبل بساعة توقفهم. انت بيت، خاص البيت تاعك تكون مظلمة وتكون نوعا ما باردة، ما تكونش سخونة. خاصك تنام في الوقت، يعني قبل الساعة 12 خاصك تنام، وخاصك تفيق قبل الساعة 8 يوميا نفس الوقت. خاصك قبل ما تنام بساعتين لازم توقف الأكل الثقيل. إذا حبيت تاكل كل مثلا banane، تفاح، يعني فاكهة OK، ولكن الاكل الثقيل خاصك قبل ساعتين خاصك توقف الاكل باش تقدر تنام وتنام بعمق.